بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم مجددا دائما في إطار التحضير لامتحان الإجهادي مايكروسوفت أوفيس سبيسياليست. سنقوم هذه المرة بتصحيح مشاريع مايكروسوفت إكسل 2016. في هذا الفيديو الأول إن شاء الله سنقوم بتصحيح المشروع الأول من مايكروسوفت إكسل. إذا كما كتلاحظوا بالنسبة لهذا البروجي إكسل غادي يكون عندنا لي طاش في ان فيشيي وورد، وغادي يكون عندنا لو دوكيمون دو طرافاي في فيشيي مايكروسوفت إكسل. دونك أولا غادي نحلو هذا لو فيشي دو طرافاي مايكروسوفت إكسل، دوبل كليك pour ouvrir هذا البروجي، وغادي نحلو مع هذا لو فيشي مايكروسوفت وورد اللي فيه لي طاش. Donc, double clic aussi pour ouvrir le fichier Microsoft Word. Donc, باش نافيشيوهم بهذه الطريقة هذه، راه يعني بالنسبة لميكروسوفت وورد عندكم هاد ليكون هذه باش ما تبانش لينا ديك لا بارتي ديال لي روبون. فوالا نافيشوها باش نشوفوا فوالا هذه. دونك باش نحيدو هاد لا بارتي هذه لحقاش ما غاديش نخدموا في هاد لو فيشي مايكروسوفت وورد، غير غادي نقراو فيه لي طاش. دونك اما كنكليكي على هذا السهم ولا كنمشي لهذا البوطون هذه اوبسيون دافيشاج دو روبون ماسكي اوتوماتيكمون ولا افيشي لي زونغلي، يعني افيشي غير لي زونغلي اللي هما هادو. فوالا بالنسبه لو فيشي دو طرافاي غادي نحطوه هنايا الفوق. دونك غادي نغيروا لا ديمونسيون ديالو هكا فوالا، وغادي نبوزيسيوني هذا مايكروسوفت لو فيشي وورد لتحت، وغادي نجاوبو على لي طاش. دونك لا بروميير طاش فوالا. دونك دون لا فوي دو كالكول étudiant، دونك كما كتشوفوا عندنا هنايا 4 فوي دو كالكول étudiant، ارتيكل، انفورماسيون دو كوموند اي دات امبلوا. غادي نخدمو في لا فوي دو كالكول étudiant اللي هي هذه. modifier la mise en forme de tableau afin qu'une ligne sur deux soit ombrée. Utilisez une technique qui actualisera automatiquement cette mise en forme si vous insérez une nouvelle ligne. Donc باش نجاوب على هاد لاطاج، دونك كنسيليكسيوني يعني كنكليكي في نامبورط كيل سيلول في الطابلو، وكنمشي ل كرياسيون دو طابلو في ليتي دو طابلو كرياسيون دو طابلو، وغادي نكوشي هاد ليني ابوند، يعني باش يكونوا لا ديفيرونس ديال لي كولور اونتر لي لين، باش يسهل عليا القراءه ديال الاسطور ديال واحد الطابلو. فوالا دونك لاحظوا مزيان ملي غادي نكليكي غادي نكوشي هاد لا كاز. فوالا لاحظوا مزيان كيفاش كيكونوا مختلفين يعني اللون بين الاسطور. وهاد لا كوموند هادي اوتوماتيك، يعني واخا نمشي لتحت لافان ديال الطابلو مثلا بغيت نزيد واحد لا ليني، نزيد واحد لا ليني هنايا مثلا في الطابلو، دونك كنكليكي وندير انسيري. فوالا يعني كيتزاد واحد السطر مع لون مختلف، السطر اللي قبل منه واللي بعد منه. La tâche 2, dans la feuille de calcul étudiant, donc toujours la feuille de calcul étudiant, trier le tableau selon le champ pillé en mettant en première position les étudiants situés aux États-Unis, puis si demeurant au Canada, trier ensuite les étudiants dans chaque pays par ordre alphabétique, de A à Z sur le champ code. Enfin, trier les étudiants dans chaque code par ordre croissant sur le champ matricule. Donc, عندي هنايا les champs اللي غادي نتريي هاد لو طابلو. عندي هنايا le champ payé، وعندي le champ code، وعندي le champ matricule. هادو هما يعني لي كولون اللي غادي نتريي عليهم هاد لو طابلو. بالنسبه لبيي غادي نسبق هاد لي زيتيديون اللي عندهم بيي ايتازوني، غادي نسبق لي زيتيديون اللي عندهم بيي ايتازوني عاد كندا. وبالنسبه لو شون كود غادي نترييه بلوردر الفابيتيك دو ا à Z. وبالنسبه لو ماتريكول غادي نترييه باوردر كرواسونت. دونك بور سولا غادي نكليكي عاوتاني هنا وسط الطابلو، وغادي نمشي
toujours onglet accueil, tri et filtrer, trier et filtrer. Donc cliquez على هاد السهم هذا ونختار très personnalisé. Voilà, très personnalisé. Le premier tri قلنا selon le champ pillé, donc غادي نختار le champ pillé. اش من ordre عندي l'ordre هنايا دونك عندي غير de A à Z de Z à A ولكن بغيت ليست بيرسوناليزي بغيت نسبق لي زيتازوني هاد كندا دونك ليست بيرسوناليزي وغادي نكتب هاد لا ليست ديالي دونك نوفيل ليست وغادي نكليكي هنايا غادي نكتب غادي ناخد هاد ايتازوني بوطون دروا كوبيي وغادي نحطها هنايا ولاحظوا مزيان بالنسبه لهاد لي ليست اللي عندنا هنايا كنفرقوا بيناتهم بفاصله دونك غادي ندير فيرغول اسباس ونكتب ناخد هاد لو مو كندا وغادي نحطو مع هاد لو ديال ليتا اوني ندير اجوتي فوالا دونك هي ونسيليكسيوني وندير اوكي فوالا دونك هاني تريت دابا لو شون بيي خصني دابا نتريي على حساب لو شون code. Donc, غادي ندير ajouter un niveau. Donc, puis par, donc trier par pays, puis par code. Donc, les valeurs de cellules de l'ordre alphabétique de A à Z. وغادي نزيد دابا le champ matricule, puis par le champ matricule de plus petit au plus grand, اللي هو l'ordre croissant. Donc de plus petit au plus grand et هو par ordre croissant وغادي ندير OK. Voilà هو الطابلو ديالي راه درت ليه هاد لو تري par le champ pillé, par le champ code et par le champ matricule. Voilà, donc غادي ندوزو دابا la tâche 3. Dans la feuille de calcul étudiant, toujours, saisissez dans la cellule N2 une formule utilisant une fonction d'Excel pour envoyer l'âge moyen des étudiants à partir des valeurs de la colonne âge. Donc, غادي نستعملوا هاد les valeurs ديال الكولون âge ديال هاد الكولون هذا. وفين غادي نسيزيو هاد لا فورمول غادي نسيزيوها في لا سيلول N2 هي هادي N2. دونك كل سيلول راه كتميز بلادريس ديالها دونك كنبداو le nom ديال الكولون puis le nom ديال la cellule le numéro ديال la ligne. Voilà هي هادي N2 وغادي نكتبوا la formule باش نونفويو لو موين دونك لاج موين دونك هاد لا فورمول هادي هي اللي كتستعمل لا فونكسيون اللي هي موين دونك موين غادي نكتب ام او واي غادي تبروبوزي عليا هنايا لي فونكسيون اللي كيبداو بهاد ام او واي غادي نختار la fonction moyen donc غادي ندير double clic voilà وغادي نسيليكسيوني الكولون ديال لاج هذا دونك غادي نكليكي على لا بروميير سيلول غادي نجر لتحت فوالا دونك هذه طريقه باش نسيليكسيوني هاد الكولون دونك كما كتلاحظوا دونك كتحتاج واحد الوقت اللي هو كتير خصوصا الا عندنا الطابلو يعني كبير بزاف هذه الطريقه اولى فوالا هذه لا بروميير ميثود باش نسيليكسيوني ولكن الا عندي الطابلو يعني فيه لي ليني كثر بزاف دونك هاد لا ميثود ما خداماش دونك نسد لا بارونتيز ندير اونطري نشوفوا دابا لا ميثود الاخرى باش نسيليكسيوني الطابلو نكتب موين دوبل كليك دونك باش نسيليكسيوني هاد لو كونتيني ديال هاد لا كولون كنسيليكسيوني على لا سيلول الاولى كنكليكي على لا توش كونترول دو كلافيي بلس شيفت زائد السهم اللي غادي لتحت في الكلافيي فوالا وكيسيليكسيوني كيمشي ديريكتومون حتى لا فان ديال الطابلو وباش نرجع للفوق كنكليكي على كونترول ولا توش افاسي دو كلافيي كنرجع للفوق كنسد القوس وكندير اونطري فوالا la tâche 3 ou bien la tâche 4 dans la feuille de calcul article donc غادي نتحولوا دابا la feuille de calcul article appliquer une mise en forme numérique pour afficher les nombres de la colonne quantité
avec 3 décimales. Donc هاد لي نومبر ديال الكولون كونتيتي خصنا افيشيو ب 3 ديسيمال، يعني 3 ديال الارقام وراء الفاصله. دونك غادي نسيليكسيوني هاد لا كولون توجور، يعني لا ميثود باش نسيليكسيونيو دابا كندير كونترول بلس شيفت بلس السهم اللي غادي لتحت باش يسيليكسيوني ليا الطابلو كامل. وكنمشي لهاد جروب نومبر كنكليكي على هاد السهم، ثم هنايا كنختار نومبر اللي ديجا شوازي، وهنايا بلو نومبر دو ديسيمال غادي نختار 3 نومبر ديسيمال، يعني راه غادي يكون 3 ديال الارقام وراء الفاصله، وغادي ندير اوكي. فوالا كما كتشوفوا. وغادي ندوزو دابا لا طاش 4 لا طاش 5 dans la feuille de calcul information de commande. هي هذه information de commande. Utilisez une méthode de mise en forme automatique pour appliquer un remplissage vert avec texte vert foncé aux cellules de la colonne total commande, contenant des valeurs supérieures à la moyenne, utilisant une technique qui actualisera automatiquement la mise en forme si les valeurs de cette colonne changent. Donc, on dit la mise en forme conditionnelle. يعني غادي نبدلو نعطيو واحد اللون اللي هو remplissage vert avec texte vert foncé لي سيليل لي لو كونتيني ديال هاد توتال كوموند فيها واحد لا فالور سوبيريور على موين، لا موين ديال هاد الارقام هادو اللي في هاد الكولوم. دونك بور سولا كنسيليكسيوني لا كولون كامل، ثم غنمشيو لميز اون فورم كونديسيونيل. دونك règle de mise en surveillance du cellule supérieur à. Donc بغيت les valeurs اللي هما supérieur à voilà supérieur à. وغادي نكتب هنايا donc mettre en forme les cellules dans le continu supérieur à. هنا غادي نكتب la moyenne donc égal moyenne نحل القوس moyenne de quoi moyenne ديال هاد لا كولون كامل، ونسد القوس وندير entrée. Donc, بالنسبة لو remplissage, اش من remplissage قلنا remplissage vert avec texte vert foncé. Donc, هنا vert avec texte vert foncé هذا وندير OK. Voilà, donc les cellules دابا اللي هما supérieur la moyenne ديال لي valeurs ديال هاد الكولون غادي تلونوا بهاد اللون الاخضر اللي هو vert avec texte vert foncé. Voilà, ندوزو la tâche 6. Dans la feuille de calcul, information de commande, toujours information de commande. Saisissez dans la cellule J2 une formule utilisant une fonction Excel pour envoyer la valeur la plus élevée des cellules total commande. Donc, غادي نمشيو la cellule J2 هي هذه J2 وغادي نكتبوا واحد لا فورمول وغادي نستعملوا واحد لا فونكسيون اللي كتمكننا باش اللي كترجع لينا لا بلوز إلفي دي سيلول لا فالور لو بلوز إلفي، يعني لو ماكس ديال هاد لي فالور ديال هاد لا كولون هادي لو ماكس. يعني هاد لا فونكسيون هي ماكس، يعني لو ماكسيموم ديال لي فالور ديال هاد الكولون. نحل القوس وغادي نسيليكسيوني بنفس الطريقه هاد لا كولون كونترول بلس شيفت بلس السهم اللي هبط لتحت. باش نرجع للفوق كنكليكي على كونترول زائد لا توش افاسي دو كلافيي. فوالا وكنسد القوس وندير اونطري. فوالا هي لا فالور لو بلوز إلفي من بين هاد القيم كاملين لهاد لا كولون اللي هي 10.92. لا طاش 7 dans la feuille du calcul date emploi. Voilà, il y a la feuille de calcul. Utilisez un outil de traitement de données Excel pour supprimer de tableau tous les enregistrements contenant des valeurs dupliquées pour le champ n.national. Ne supprime aucun autre enregistrement. Donc في هذا الطابلو هذا غادي نسوبريميو لي دو بلون، يعني لي فالور اللي هما مضوبلين في هذا لو شون n.national. في هذا لو شون في هذا لا كولون كاينين القيم اللي هما متعاودين غادي نسوبريمي هاد لي فالور اللي هما دو بلون. دونك بور سولا غادي نمشي لونغلي دوني وفي لوتي دو دوني عندي هنايا سوبريمي لي دو بلون. دونك سوبريمي لي دو بلون فاش من شون قلنا n.national. دونك غادي نديكوشي هاد لي شون كاملين وغادي نخلي غير لو شون ولا الكولون n
بوان ناسيونال. وغادي ندير اوكي باش يمسح ليا هاد لي فالور اللي هما متعاودين في هاد لا كولون ان بوان ناسيونال. ندير اوكي. فوالا قال لي هنايا راه 26 فالور وندوبل تروفي يسوبريمي. دونك il reste قالك راه لقى 26 ديال القيم اللي هما متعاودين راه مسحهم وبقاو 500 يعني 500 ديال لي فالور. غادي ندير اوكي. فوالا نكونوا سالينا لو بروجي 1. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر باش نصحوا لو بروجي 2. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.